الجانب الثاني اللي باش نسال فيه بيا، بيا، هل حنان هي اللي قالت لك على زواج مريم الدباغ؟ لا، احنا حتى في الحلقة وقت اللي تكلمت انا يعني قلت الكلمة عادي، ما كنتش نتصور اللي وراء الحكاية مشاكل كبيره، اللي هي العائلة ما في بالهاش، ما في بالهمش. انا شو قلت ساعه؟ انا قلت قالوا بالكش تطلع اشاعه، تنجم تكون قاعد تزوج. معناتها انا في بالي معناتها المراة تتزوج فما حاجات برشا تتبدل في انا بيا قلت لك وغيرت. لا لا، ما قتليش. حنان، كنت مستدعيه العرس ولا؟ لا. لا لا، فما شكون. شو سؤالي؟ ما قلتلكش كنت ولا لا، قلت لك كنت مستدعيه ولا؟ لا، ما كنتش مستدعيه. ما كنتش مستدعيه، واضح. سمعت من المشاهير والناس المعروفه، فما كانش les bébés ولا شكون نتاعهم، هما بالكش ما في بالهمش، donc تصدق.